السي الحسين الشمساوي، واللي هو من المنطقه ديال تينغير، رئيس شرفي بمجموعه ذات النفع الاقتصادي بالواحه ديال تودغا تينغير. وكما قلت لك في البدايه ديال الحلقه لان كاين واحد النوع هذا لاول مره كنسمعوا اوتو قديم، هذا النوع، واحد النوع ديال التمر غادي نعرفوا المميزات ديالو، نعرفوا واش حتى هو عنده خدا ديك العلامه المميزه، لان تنعرفوا هو المجهود الجيد الى اخره. تينغير كما يعلم الجميع انه كانت تعتمد بزاف على النخيل. تنقدم لكم واحد النوع من الانواع الموجوده في واحد تينغير اللي هي تمره المجهول، تتميز بواحد اللون اللي هو مارون، وتتميز بواحد الحجم ديالها كبير، وكذلك عندها اللحم ديالها غليظ والعظم رقيق، والمكونات ديالها فهي غنيه بجميع المواد الغذائيه وكذلك المواد المعدنيه وكذلك الفيتامينات. يعني سيكون عندنا الحبات اللي سيوصلوا 30 غرام او اكثر من 30 غرام، لذا تيسميوها الاغلبيه بالتمره الملكيه. كاين بوفقوس غنيه بالجلوكوز والفريكتوز، والمعروف كذلك بالكبر ديال الحجم ديالو واللون الذهبي ديالو والشكل الغليظ، وكذلك الطعم ديالو الخاص، لان فيه واحد مجموعه ديال الروائح ومجموعه ديال النكهات. وهذا النوع هذا منذ الاجداد ديالنا تيعاودوا لنا على المنطقه ان فيها بوفقوس بكثره. تينغير معروفه كذلك بواحد التمره اللي تيسميوها واحد العدد ديال الناس بجوهره تودغا والتقديم، فهي غنيه بالبروتينات اكثر من غيرها، وفيها كذلك سكريات متعدده، كما فيها املاح معدنيه وفيها كذلك فيتامينات. كما تتشوفوا اللون ديالها ذهبي غليظه، والعظم ديالها رقيق، واللحم ديالها غليظ، قابله للتخزين بامتياز، وعندها واحد المجموعه ديال النكهات باش تتميزها. انطلقت من حاره المرابطين، اذا في منطقه تينغير اللي بوحدها فاش تنلقاو هذا النوع هذا ديال التمره ديال التقديم على الصعيد الوطني. تبقى غير واحد السؤال اخير بالنسبه للافاق المستقبليه استاذ، تنقولوا لهذا القطاع او لهذه الزراعه ديال النخيل استاذ، بالنسبه للافاق المستقبليه انتم كفاعلين في الميدان وكتعرفوا اش كاين تماك استاذ؟ وصراحة في جميع اللقاءات اللي تنديروا مع الفلاحة وفي إطار التوعية، في إطار يعني جميع الشركاء اللي تنشكرهم من هذا المنبر اللي عاونونا ويعني وسيروا العملية كلها، ياك أنه تنشجعوا الفلاحة في الواحات الصحراوية يرجعوا للنخل. علاش؟ لأنه المناطق الشبه الصحراوية تتعرف ذوك الفترات ديال الجفاف، تعاقب الجفاف. نعم. التعاقب الجفاف تيقضي على الاشجار الاخرين وتيبقى لنا غير النخله. نعم. اذا هذه النخله هذه اللي تقدر تصبر معنا، خصنا حتى حنا نعطيوها، حنا نصبروا معها ونعطيوها الاهميه فعلا. وإلا رجعنا لمكتب الدراسات اللي ساير معنا في واحد سميتو في واحد الدراسه ديال هذا الجيو. نعم. قالوا لنا النسبه الحرفاقه انه الهكتار ديال التمر يعني تعطي في الانتاج ما كاينش شي ماده فلاحيه اخرى اللي غادي تنافسوا. نعم. اذا ملي عندنا هذا الذهب هذا، نعم، علاش ما نعتنيوش به ويكون عنده افاق كبير؟ وبالاخص سي الشمساوي باش يعرفوا حتى المستمعين والفلاحه اللي كاين في بعض المناطق اللي ما عمرهم مشاو لهذا القنت، حيت انا تنعرف هذه المناطق مزيان. اذا استاذ غير الا شفنا هاد جوج واحد اللي كبار، لا التافلات الكبرى ولا كذلك ديال تودغا ولا ديال ضرعه، كنلقاو ربما ملايين الاشجار ديال النخيل استاذ. اذا خص يكون واحد الانتاج كبير هنايا. راه كاين انتاج كبير. نعم. غير المشكل اللي عندنا واخا كاين انتاج كبير، غادي نعطيك شي حاجه بشويه تقريبا بالارقام. نعم. انه الاكتفاء الذاتي الوطني حاليا في المغرب يلا واش واصله 25-30%. نعم. يعني انه ديك 75-70% راه كلشي تنستوردوه. نعم. فهمتي؟ نعم. والمشكل اللي تطرح عاود من الاكراهات هو ذاك التمر المستورد
تينافس المنتوج المحلي باقل الاثمنه، حتى الفلاحه صافي ما تعطيوش القيمه لهذا المنتوج فعلا. واسيدي نشجعوا حنا التمر ديال البلاد صراحه. انا كناخذ ديال البلاد. انا من هذا المنبر هذا الا مشينا للتمور اللي تجينا من برا، يعني راه تتخدم بطرق كيماويه وتيتزاد لها الجلوكوز، تيتزاد بزاف ديال المواد، يعني تنسميوه التمر مصنع، صناعه التمور. هادشي كيسميوه صناعه التمور. انا اللي كنت كناخذو صراحه التمر كله صراحه تيبقى ومزيان وما فيش بزاف ديالنا تنقولوا بحال التمر بيو. اي وحنا غادي نسميوه طبيعي لان الا دخلتي عاود البيو غادي تحل. اي هضره اخرى، ولكن كنقولوا انه تمر طبيعي بطبيعه الحال، يعني انه ما فيه لا سكر لا اضافات كيماويه لا والو لا كذا. اذا تيبقى التمر كما حيدناه من الشجره تنحتفظوا به في التخزين ديالو وتنتمنوه وتنبيعوه. نعم هذا هو. نعم. اذا سي الحسين الشمساوي تنشكرك بزاف، رئيس شرفي بمجموعه ذات النفع الاقتصادي بالواحه ديال تودغا تين غير. شكرا سي الحسين، شكرا مره اخرى، بارك الله فيك. شكرا.